فلوسي، باقي تتشرد مني من مكان لمكان. اليوم اريد فلوسي. منين اجيب لك 50 مليون؟ اصبر علي. قاسم، تدري ايش سويت انت بيا لو ما تدري؟ مشاريعي كلها حطمتها، فلوسي كلها خسرت من وراك، فلوسي اليوم ما راح منها لا ما تعطيني. هذا ما يبغى فلوس. اريدهن اليوم. قاسم اخذن من يمي وخسرت كل تجارتي، اذا ما تطون ما تبقون بهذا الحال. ليش جاي هذا علينا؟ كاب اخوي وخانقه لك حد يمه بعيوني نعطيك اياه، هم نقول عنده كبير عنده اهل. عمي، اخوك لو يدري عنده كبير ما يسوي اللي سواه وياي، اخذ فلوسه ويواعدني، جبتها وياه شهر، شهرين، ثلاثة وسنه، وصار لي 5 سنوات، اريد كبيره، هسه اريد انا اريد التقي بكبيره. تدلل عمي، صديق كذب قاسم سويت المشكله، عمي كبيري ابو حلاوه. كبير ابو حلاوه مو؟ انا رايح لابو حلاوه، خاف يطلع مثل العينتين همينه 56 وما يفض شغلتي، اروح اشوفه. في الله.